السلام عليكم من جديد مع الدرس ديالنا لي فونكسيون نيميريك الدوال العددية. هاد الدرس كيهم تلاميذ الجذع المشترك العلمي. إذا هاد الدرس هذا جد مهم لأن السنوات المقبلة سواء أولى باك ولا تانية باك هي فقط تتمة للي كتبداوها في الجذع المشترك. إذا غنبداو أولا فيما يخص لي فونكسيون نيميريك عتعرفوا على مفاهيم جديدة. كاين شي مفاهيم ديجا شفتوهم. اذا غنشوفوا النقط الاساسيه. اذا هذا الدرس هذا غنعطيه لكم على شكل اجزاء، كل جزء صغير باش ما تقنطوش متبعوه. كل جزء غنركز على نقطه او نقطتين معينتين وحتى نكملوا الدرس ان شاء الله. اذا اول حاجه غنتعرفوا شنو هي الفونكسيون، نتوما سبقكم شفتوها في الاعدادي. ثانيا غنشوفوا شنو هي ايماج اي انتيسيدون، هذا هو في هذا الجزء هذا غتشوفوهم معايا. ثم الدومين دو ديفينيسيون دي فونكسيون، la parité d'une fonction, la monotonie d'une fonction, égalité de deux fonctions, les extrémums d'une fonction وأخيرا étude des fonctions. هادو أشياء اللي عندكم في الجذع المشترك. غنبداو بالنقطة الأولى اللي هي الفونكسيون. إذا بتعريف بسيط جدا، ما غنمشيش التعريف العلمي، غنعطيو حاجة مبسطة باش تستوعب الفكرة. أسيدي الفونكسيون كما قالوا لكم في الاعدادي، فونكسيون اعتبروها فحال واحد الماشين. ها هي الماشين اسيدي، هاد الماشين عندها اونطري وعندها سورتي. حنا في الرياضيات دونك حنا لونطري ولا سورتي ما يكونوش شي حاجه من غير الاعداد. اذا حنا في لونطري كنحطوا رقم، في السورتي كيطلع لي رقم اخر، هي كتخرجوا لي كي دارت له ما نعرف لا. فونكسيون هذاك شغله، هي عندها واحد الحسبه كدير. اذا نقطه اخرى، لي فونكسيون كنرمزوا لهم بالحروف اف جي اش اتسيتيرا. حنا هذا غنرمزوا لهاد الماشين اف. غنعطيو مثال الاول. افترضوا سيدي هاد الماشين مثلا عطيتها جذر 5 خرجت لي ناقص 1/3. غنمشيو مثال ثاني. عطيتها 3 عطاتني 0 مثلا. غنتقلوا مثال 3 ناقص 2 4. ودابا واحد الملاحظه نقول لكم دابا في رايكم، حنا باش نقولوا هاد الاله عطينا لها ناقص 2 وعطاتنا 4 غنوضو نرسمو باش نقولوا ناخر راه عطينا لها ناقص 2 عطاتنا 4، خصنا شي حاجه تبقى. دونك بحال دابا هيدا مزيان، هي واضحه، عطينا لها ناقص 2 خرجتنا 4. حق حنا ما يمكنش غنوضو نرسمو، حنا ماشي شغلنا نرسمو هنايا. مع الصلاه على نبيع الرسامين معانا. اذا شنو كاينه واحد نوتاسيون كيسهلوا لنا باش نقولوا راه عطينا لها ناقص 2 عطاتنا 4 بطريقه مبسطه. هاد الطريقه كالاتي. من حق نقدروا نكتبوا اف ديال ناقص 2 كتساوي 4. بمعنى ياك حنا انا قلت لكم ديك الماشين اللي هي مكتوب عليها فونكسيون رمزنا لها اف، بمعنى ان اف عطينا لها ناقص 2 عطاتني 4. ناقص 2 درناها بين قوسين حيت انا ناقص 2 هي اللي دخلت في وسط الماكينه واللي خرج لي برا 4. اذا هذه واضحه مزيان، وصلتنا الفكره. اف ناقص 2 هي 4، فهمت ان ناقص 2 هي اللي دخلت في وسط الماكينه، 4 هي اللي خرجت برا. كاينه طريقه اخرى. هاد الطريقه قبل ما نقولها لكم واحد الملاحظه. قريتوا النقطه في الاعدادي وقريتوا ان النقطه عندها افصول وعندها ارتسوب، وكنقدروا نمثلوها في المعلم. ودابا شو حنا سيدي ديك الحاجه اللي كنعطيوها في الاونطري هاد تشبرها لي عندك راه هي الافصول، وديك الحاجه اللي خرجت في السورتي راه هي الارتسوب. اذا انا هاد الكتابه اللي كتبت اف ناقص 2 كتساوي 4 بلاصه نكتبها نقدر نكتب ان سيدي بحال واحد النقطه عندها افصول ناقص 2 وعندها ارتسوب 4، وبالتالي هاد النقطه انا نقدر نمثلها في المعلم. غنعمل الافصول ناقص 2 والارتسوب 4 تعطيني ديك النقيطه اللي هي زريرقه. اذا هذا مزيان، هيدا احسن ما نوض نرسم انا داك الماشين قداش. اذا عقلوا باش انا نسامبليفي ديك الماشين وديك الدخله والخارجه عندي الحق جوج الطرق. يا نكتب اف ديال ناقص 2 تساوي 4 او نعتبر نقطه عندها افصول ناقص 2 وعندها الارتسوب 4. اذا بصفه عامه انا اعتبر ان فونكسيون سيدي عطيتها اكس وعطاتني ايكغيك. اذا نكتبوها بنفس الطريقه، نقدروا نكتبوا اف دو اكس تساوي ايكغيك، او نعتبروا نقطه عندها الافصول اكس وعندها الارتسوب ايكغيك، وبالتالي كنقدر نمثلها في المعلم ندير الافصول والارتسوب هي ديك النقطه اللي حمراء. اذا غنمشيو دابا نشوف الفونكسيون ديالنا. بوغ ديفينير اون فونكسيون، باش انا نعطيك واحد الداله، شحال من طرق نقدر نعطي لك. عندي دو ميثود.
جوج الطرق. هاد جوج الطرق شنو هما؟ نقدر انا نعطي الداله نعرفها بالاكسبرسيون الجبريك ديالها. اكسبرسيون الجبريك ديالها هي كي كدير شنو كتحسب الطريقه ديال الحساب الشغل اللي كديروا في وسط الماكينه شنو هو باش كنقدر تينا ديروا حاجه اخرى. الريبريزونطاسيون غرافيك يعني الرسم ديالها. هادو جوج الطرق. اذا عقلوا ملي كنقول لكم هاد الفونكسيون عندها هاد نقدروا نعرفوها بوحده من هادو، معناتها ان التمارين ديال الفونكسيون الله يرضى عليكم هي كيجيك تمرين فيه فونكسيون بالاكسبرسيون الجبريك والاسئله، او كيجي لك تمرين فيه ريبريزونطاسيون غرافيك واسئله. هادو جوج انواع التمارين اللي كيقدروا يجيو لكم في لي فونكسيون. غنشوفوا بعض الامثله. عندنا مثلا اكسبرسيون الجبريك اف دو اكس تساوي اكس زائد واحد، بمعنى انا اذا عطيتيني اكس ديك الحاجه اللي عطيتيها لي غنزيد عليها واحد. مثلا عطيتيني جوج غنردها لك باربعه، عطيتيني خمسه غنردها لك بسته. او ريبريزونطاسيون غرافيك، وهاد الريبريزونطاسيون اللي كتشوفوها هنايا راه دايرها ديال هاد الداله بالضبط ديال اكس زائد واحد. مثال الثاني فونكسيون 3 اكس اس 3 ناقص 5 اكس، او ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها. مثال اخر ليكسبرسيون الجبريك اكس زائد جوج على اكس، او ريبريزونطاسيون غرافيك. اذا هادو لي دو ميثود. دابا باش نفهموا هادشي هذا غنرجعوا سيدي لديك الماشين ديالنا. رانا ديك الماشين، هاد الماشين هو دابا حنايا غنشوفوا هاد الماشين كيف خدامه. هادي ماشين محدده كتعمل واحد الشغل، حنا غنحدوه شنو هو. اولا باش للتذكير حنا كنعطيو لها اكس وكنعطينا ايكغيك، كنعطيو لها عدد كنعطينا عدد. غنشوفوا شنو عطينا له وهي شنو عطاتنا، وشوفوا شنو باش نفهموا كيف خدامه. ردوا البال، عطينا لها جوج خرجت لنا 4، من عطينا لها 5 ردت لنا 25، من عطينا لها 3 عطاتنا 9. ردوا البال، طبعا غتقدر تستنتج مني هادشي اللي وقع. غتقدر تستنتج انك ملي كتعطي له كتعطي هاد الماشين واحد العدد هي كدير له اس 2، حيت 2 اس 2 هي 4، 5 اس 2 هي 25، 3 اس 2 هي 9. اذا انا غنقدر بلاصه نبقى راسمه الروينه قد هيدا الماشين غنوض نكتب ليكسبرسيون الجبريك ديالها. باش نكتبوا الاكسبرسيون الجبريك ديالها عندي دو ميثود. يا نستخدم هاد الكتابه الاوليه اللي كنكتبوا اف نقطتين اكس سهم اكس اس 2 وكتقرا ان لا فونكسيون اف كي اكس اسوسي اكس او كاري، يعني كل اكس هي كتردو اكس او كاري. او الكتابه المبسطه هي الثانيه واللي غنستخدموها من هنا فصاعدا. كنكتبوا اف دو اكس تساوي اكس او كاري، وتقرا اف دو اكس ايغال ا اكس او كاري. كيتسمى حنا هنايا فهمنا الماكينه ديالنا كيف خدامه. دونك اف دو اكس كتساوي اكس او كاري. هذا فيما يخص ليكسبرسيون الجبريك. دابا سيدي غنمشيو لمفهوم اخر، شنو هي الايماج وشنو هي الانتيسيدون. انا خليت الماشين ديال قبيلاتي ديال اف دو اكس كتعطيني اكس او كاري، واحتفظت بالاعداد 2 عطات 4 و3 عطات 9. وردوا البال دابا، طبعا حنا عطينا لها 2 عطاتنا 4، كنقدروا نكتبوا اف دو 2 تساوي 4. 2 و4 عندهم اسماء، هاد الاسماء هادو كالاتي. اسيدي كنقدروا نقولوا بان 4 اي ليماج دو 2 باغ لا فونكسيون اف. اذا اللي كيكون في السورتي كيتسمى الايماج ديال الحاجه اللي في لونطري. كنقولوا ايضا ان 2 اي ان انتيسيدون دو 4 باغ لا فونكسيون اف. ديك الحاجه اللي في الانطري كتسمى انتيسيدون ديال الحاجه اللي في السورتي. غنزيدوا بالمثال الثاني باش تستوعبوا اكثر. اف دو 3 هي 9 على حسب الماشين اللي بغرتي. اذا نقدروا نقولوا بان 9 est l'image de 3 par la fonction f, où 3 est un antécédent de 9 par la fonction f. إذن هذا فيما يخص هاد لا ماشين هادي. واحد الملاحظة خصني تلاحظوها، ردوا البال أنني من قلت ليماج قلت 4 اي ليماج دو 2. حق ملي هدرت على وتسعود نفس الشيء قلت اي ليماج دو 3. بحق من هدرت على الانتيسيدون قلت est un antécédent يعني عي واحد. معناتها الانتيسيدون يقدروا يكونوا اكثر من حاجه واحده، بعكس ليماج كتكون واحده. هانتوما غتشوفوا من بعد علاش. اذا غندوزو الحاجه المواليه هذه بصفه عامه. القاعده انا عندي اكس وعندي ايكغيك، كنقدر نكتب ان من اكس كتدخل تعطيني ايكغيك، راه ايكغيك كتسمى ايماج، و
إكس كتسمى لونتيسيدون ديال إيكغيك، وبصفة عامة كنكتبو إف دو إكس تساوي إيكغيك، راه إيكغيك إي ليماج دو إكس بار لا فونكسيون إف، و إكس إيت أن أنتيسيدون دو إيكغيك بار لا فونكسيون إف. عقلو خايلة على هاد جوج د مصطلحات. دابا غادي نمشيو نشوفو كيفاش كنحددو الإيماج، كيفاش كنحددو الأنتيسيدون في الحالتين، يعني في الحالة ديال الفونكسيون بإكسبرسيون الجبريك ولا بالريبريزونطاسيون غرافيك. غنبداو بالإكسبرسيون الجبريك. إذا بغينا نحددو ليماج دشي عدد، يكفي أننا نحسبو إف ديال ديك العدد إف دو أ، بمعنى ديك الإكسبرسيون ديالي الجبريك فيما كاينة إكس كنعوضها بديك العدد أ، وغتشوفو معايا في المثال. ولكن ملي كيطلبوا منك ديتيرميني لونتيسيدون دان نومبر بي، راه خصك تحل واحد ليكواسيون اللي هي اف دو اكس تساوي بي، وغتشوف دابا معايا في المثال وتستوعب، يعني بلا ما تدخل هنايا. اذا واحد ملاحظه نقول لكم، فيما يخص السطر الثاني ليكواسيون خصك تكون ضروري ضابط كتفهم تحل المعادلات سواء من الدرجه الاولى او من الدرجه الثانيه، لان هادشي كيتسمى قريته. اذا غنبداو بالاكزومبل ديالنا. إذا غنعتبروا واحد الفونكسيون ديفيني باغ، طبعا عطاونا إكسبرسيون الجبريك ديالها اف دو إكس كتساوي 3 إكس زائد 1. السؤال الأول طالبين منا ديتيرميني ليماج دو دو. على حسب القاعدة بوغ ديتيرميني ليماج دو واحد العدد يكفي أننا نحسبو اف ديالو، يعني غنحسبو اف دو جوج، بمعنى أن فيما كاينة إكس غنعوضها بجوج. إذا غنحصل على الكتابة التالية: اف دو جوج كتساوي 3 في جوج زائد 1، و 3 في جوج هي 6 زيدنا على 1 هي 7، دونك 7 اي ليماج دو 2 باغ لا فونكسيون اف. السؤال الثاني مطلوب منك كالكولي اف دو 0. باش نحسبو اف دو 0 راه يعني فحال قالوا لي ديتيرميني ليماج دو 0، غنحسبو اف دو 0 هي 3 فوا 0 بلس 1، عطينا هي الان. هادو بجوج بهم اسئله ديال ليزيماج كيجيو هيدا، يقول لك ديتيرميني ليماج، يقول لك كالكولي اف ديال شي حاجه بين قوسين. السؤال الثالث هو ما كيطلبنا ديتيرميني لونتيسيدون دو 10. حنايا هنايا سيدي باش نحددو لونتيسيدون خصنا نحلو المعادله. هاد المعادله هنايا اف دو اكس تساوي 10. كتعرفوا المعادله ملي كنخدموا المعادلات كيتعاود نفس السطر بالكتابه، كنحاولوا غير نحلو. هنايا اف دو اكس تساوي 10، 10 مكتوبه، اف دو اكس راه خصني نبدلها بالحاجه اللي كتساويها، دونك بلاص اف دو اكس غنكتب ليكسبرسيون ديالها 3 اكس زائد 1 تساوي 10. هذه معادله من الدرجه الاولى. اذا عرضوها هي 3 اكس تساوي 9، حيت 10 من نقصنا منها 1 عطات 9. طبعا هنايا خصنا اكس حنايا غنقسمو، غادي تجينا اكس ايغال 3. اذا انا 3 هي لونتيسيدون ديال 10. هذه الطريقه كيفاش كنحلو. غنمروا دابا نوحد الطريقه نشوفوا كيفاش كنعملوا مع الريبريزونطاسيون غرافيك باش نحددوا ليماج ولونتيسيدون. اذا اسيدي انا من كيطلبوا مني نحدد ليماج دان نومبر ا، وعطاوني انا ريبريزونطاسيون غرافيك. شنو مطلوب منكم؟ اولا ملي كيقول لك ديتيرميني ليماج دان نومبر ا، ديك ا كيكون هو الافصول. حنا اتفقنا وقلنا ان انا ليماج دان نومبر ا، اذا ا هو ديك الحاجه اللي كتدخل في الماشين. كنمشي في لاكس دي زابسيس ديال الافاصيل، كنمشي وكنشوف ديك الا فين هي بلاصتها. بحال انا حطيت هنايا هاد النقطه ا، وكنوض نرسم مستقيم عمودي كيمر من ا، عمودي على محور الافاصيل كيمر من ا، ونشوفوا فين كيقطع لي الكورب ديالي. ها حنايا اذا بعد ما كنسطرو كنصيبو كيتقاطع في واحد النقيطه، ديك النقيطه اللي كيتقاطع فيها كنشوفوا لا شحال الارتب ديالها، هذاك هو الاف دو ا. دابا اذا حدد ديك العدد اف دو ا كيكون هذاك هو ليماج ديال ا. اذا من مبيانيا هذه الطريقه. غنمشيو نشوفوا دابا غنمشيو نشوفوا كيفاش كنحددوا لونتيسيدون. باش نحددوا لونتيسيدون العمليه العكسيه. اذا كيكون عندي ريبريزونطاسيون، لونتيسيدون هو الارتب، يعني هما عاطيني الارتب وانا كنفتش على الافصول. كنمشي سيدي كنحط ديك العدد في محور الاراتيب في لي زوردوني، كنحط ديك البوين بي، ملي كنحطها كنرسم مستقيم افقي يمر من النقطه بي، طبعا كيوازي محور الافاصيل. اذا هنايا بعد ما كنرسمو كنشوف نقط التقاطع. بحال هنايا شحال التقاطعات جاوني 3. باش هنايا تفهموا علاش لونتيسيدون يقدر يكون اكثر من واحد بينما ليماج كتجي واحده.
اذا هنا عندي 3 تقاطعات. مادام 3 تقاطعات يعني 3 ديال النقيطات، يعني 3 الافاصيل المختلفه، هادوك 3 بهم انتيسيدون ديال بي. اذا هنايا اكس و اكس بريم اكس دو بريم هادو 3 ديال لي زابسيس، يعني 3 لي زونتيسيدون ديال بي. طبعا هنايا هذه الطريقه ديال التحديد ديال لونتيسيدون بالنسبه للريبريزونطاسيون غرافيك. اذا غنمروا بهذا الاكزامبل. اتمنى هذا الاكزامبل انكم توقفوا الفيديو وتحاولوا تنجزوه عاد تشوفوا الحل. اذا انا عم بدا دابا الحل، ولكن اللي كيهمو الامر باش يجرب راسو اتمنى انه يوقف الفيديو ويحاول يفكر فيه. غنبداو. السؤال الاول هو ديتيرميني لي زيماج دو 0 موان دو 1 و 3. في لي دو كا، الكا الاولي عطاونا واحد الفونكسيون معرفه بالاكسبرسيون الجبريك ديالها. اذا غنخدموا الحاله الاولى. اسيدي عندنا اف دو اكس ايغال اكس او كاري موان 3. طالبين منا نحسبوا لي زيماج. باش نحسبوا لي زيماج يكفي نحسبوا اف دو 0 اف دو موان 2 اف دو 1 و اف ديال 3. اذا كما كتشوفوا هنا اف دو 0 يعني انا جو دوا رومبلاسي اكس بار 0. اذا عندي لي 0 او كاري موان 3 هي موان 3. اف دو موان 2 هي موان 2 او كاري موان 3 هي 1 كتعطيني 1 او كاري موان 3 هي موان 2 و 3 او كاري موان 3 هي 6. هادو لي زيماج. إذا موان 3 هي ليماج دو 0، 1 هي ليماج دو موان 2، موان 2 هي ليماج دو 1 و 6 هي ليماج ديال 3. غنمروا دابا للسؤال الثاني. طالبين منا ديتيرميني لي زونتيسيدون دو 0 موان 2 3. نتوما عارفين باش نديتيرمينيو لي زونتيسيدون خصنا نحلوا المعادله اف دو اكس كتساوي ديك الحاجه اللي عطاوني. اذا غنبداو بالاوليه. On détermine les antécédents de 0, donc on doit résoudre l'équation f de x égale à 0. Je dois remplacer f de x par l'expression d'ILA. إذا x au carré moins 3 égale à 0. هذه équation ديال second degré. وأنا كاينين دخلوا الفيديوهات اللي فيهم معادلات من درجة ثانية بالنسبة اللي نسى هادشي هذا. إذا من بعد عندنا x au carré كتساوي 3. مي كيكون x au carré كيساوي un nombre positif كيكونوا دو سوليسيون. الغاسين كاري ديال ديك العدد ولا موان الغاسين كاري ديالو. دونك عندنا دو سوليسيون، غاسين كاري 3 وعندنا ناقص جذر 3. اذا عندنا 0 عنده دو زونتيسيدون. غنمشيو نشوفوا بالنسبه لموان 2. بالنسبه لموان 2 نفس الشيء غنحلوا المعادله اف دو اكس ايغال موان 2 عطيني اكس او كاري موان 3 ايغال موان 2. اذا اكس او كاري ايغال 1. دونك اكس هي كتساوي 1 هي كتساوي ناقص 1. اذا نفس الشيء موان 2 عندها دو زونتيسيدون اللي هو 1 وناقص 1. اخيرا عندنا لي زونتيسيدون ديال موان 3. انا هنايا خطيه كتبان لكم 3. المهم انا درت دو موان 3 هنا. حليت معادله اف دو اكس ايغال موان 3. بالتالي جات لي اكس او كاري موان 3 كتساوي موان 3. اكس او كاري ايغال 0. هنايا حيت اكس او كاري كتساوي 0 ما كاينش زائد 0 وناقص 0، كاين عدد واحد هو 0. دونك موان 3 عندها انتيسيدون واحد اللي هو 0. سالينا مع الكا الاولي. غنمشيو اسيدي الثانيه. الحاله الثانيه. الحاله الثانيه حنا عندنا الكورب طالبين لنا لي زيماج. حنا قلت لكم قبيلاتي ملي كنبغيو نديرو لي زيماج ديال الاعداد كنمشيو للعدد نحطوها في محور الافاصيل لاكس دي زور دي زابسيس. ملي كنحطوه كنرسمو مستقيم عمودي كيمر منه عمودي على محور الافاصيل وكيمر من ديك النقطه وكنشوف فين يقطع الكورب ديالنا. اذا هنايا هذا المستقيم النقطه هذيك بوحدها اللي كيتقاطع فيها كنشوفوا شحال عندها الاورتوب ديالها. الاورتوب ديالها هنايا جا 4. اذا اف دو 0 ايغال 4. اللي مزيون في الريبريزونطاسيون غرافيك ما كايناش شي تعليل، كاينه كتجاوب نيشان. حاجه ثانيه غنمشيو دابا نشوفوا موان 2. حنا مشينا لموان 2. ردوا البال موان 2 اصلا من تماك دايز الكوب ما غنطلع ما غنهود غنبقى بلاصتي. دونك انا ليماج ديال موان 2 هي 0. اخرى عندنا اف دو 1 غنحطوا 1 ما دايزش الكورب من تماك. دونك الكورب كاين الفوق. التقاطع كنديروا مستقيم العمودي كنصيبوا ليماج ديالو هي 3. ثم اخر حاجه باقا لي ليماج ديال 3. نفس الشيء 3. ردوا البال انا فين وقفه في 3 الكورب جا لتحت. دونك انا غنهود هذيك البلاصه انا اعتبرتها هي ناقص 1.5 اللي هي ناقص 3 على 2. اذا هيدا كنحدوا لي زيماج. واحد الملاحظه انا قلت لكم يكفي انكم تحطوا الافصول
وترسموا مستقيم عمودي تشوف فين كيتقاطع مع الكورب، تشوفوا له الارتوك ديالو. غنمشيو دابا نشوفوا بالنسبه لي زونتيسيدون. باش نعدو لي زونتيسيدون عمليه عكسيه اللي عطاوهم لي، كنمشي نحطهم في لاكس دي زوردوني. انا هنايا زيرو كنحطها في الاراتيب، جات هي في المركز. كنرسمو مستقيم افقي كيمر من ديك الاردوني زيرو. طبعا افقي راه كيوازي محور الافاصيل. من نرسمو هذا المستقيم شوفوا شحال د التقاطعات سيبنا، 3 تقاطعات، 3 نقط تقاطع. هذوك النقط التقاطع اللي سيبناهم كنشوفوا لهم شحال عندهم لابسيس ديالهم. اذا هنايا لابسيس موان 4 موان 2 او 2. غنمشيو نمروا الثانيه هي ناقص جوج، نفس الشيء غنحطوا ناقص جوج، غنرسموا مستقيم افقي كيمر منا، سيبنا نقطه التقاطع مع المنحنى واحده. هاد النقطه كنشوفوا لها شحال الافصول ديالها. الافصول ديالها هنايا 1 2 3 4. اذا لونتيسيدون دو موان 2 هي 4. اخيرا عندي هنايا ديال 3 نفس الشيء، غادي نديرو مستقيم افقي كيمر من 3 تقاطع، سيبنا 3 النقط. هاد 3 النقط كنشوفوا لهم شحال الافاصيل ديالهم. هنايا الافصول عندي عفوا ماشي ناقص 4، هذيك ناقص 5 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 ماشي ناقص 4، هذيك خطأ. ثم ناقص 1 ثم 1. هذا فيما يخص لي زيماج والانتيسيدون لحد هنايا. اتمنى انكم تستوعبوا هذا الجزء هذا، ومن بعد تمشيو تشوفوا الجزء الثاني. وشكرا.